السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اذا في هذا الفيديو هذه غادي نشوفوا تصحيح مباراة الكتابي فيما يخص مباراة اللي توظف الأطر الأكاديميات تخصص المعلوميات. اذا نبداو. أول سؤال: donc que donne le nombre hexadécimal 5C en base décimale. اذا في هذا السؤال هذا حاجه باينه اننا غادي نحولو من الهكساديسيمال للديسيمال. عندنا سي اللي هي في الهكساديسيمال غنحولوها للديسيمال. اذا هنا في الهكساديسيمال ا هي 10، بي هي 11 و سي هي 12. اذا غادي نديرو الاس 16 اس 0 مضروبه في سي زائد 16 اس 1 مضروبه في 5 وغادي نحصلوا على الجواب سي اللي هي 92. اذا الاخوان بالنسبه للسؤال الاسئله اللي كيكونوا يعني باينين ما غاديش نبقى نتعطل في الشرح ديالهم. نمشيو للسؤال الثاني: quelle est la proposition exacte. اذا هذه راه باينه بلي البايت اون انجلي هي الاوكتي. ان اوكتي يعني ان بايت ايغال ان اوكتي ايغال 8 بت. اذا لا ريبونس هي سي. نمشيو للسؤال الثالث: combien de valeurs peut-on coder avec 8 bits. اذا حتى هذا السؤال باين اللي هو 256 بت، هو الجواب سي. combien d'octets faut-il pour coder un pixel d'une image en 256 نيفو دو غري. اذا اللي قراو بالنسبه لداكشي ديال لي زيماج لا ترانسفورماسيون والكوداج وداكشي ديال لي زيماج راه غادي يعرفوا الجواب ديال هذا السؤال هذا. دونك عندنا لا ريبونس هي ان اوكتي، راه باينه بالنسبه ليماج 256 نيفو غري. دونك لا كيسيون 5 لو كود اسكي. اذا هنا عطاونا اون هيكساديسيمال دو لا لتر ا في السؤال و بي و سي وقالوا لينا عطيونا ديال زد. اذا كنمشيو حتى كنوصلوا لجي راه كنبداو كنقلبوا ما كنمشيوش يعني ا 41 بي 42 سي 43 دي 44 الى اخره، ولكن اون فوا كنوصلوا لجي كتقلب صافي كتولي داخله فيها الهكساديسيمال. دونك هنا لا ريبونس هي 5 ا. وحاولوا ترجعوا لهذاك الطابلو ديال الهكساديسيمال وراه غتلقاو هذا الشيء هذا اللي بغى يزيد يفهم. La question 6: quelle touche de clavier est utilisée pour démarrer un diaporama PowerPoint. وهذا السؤال حتى هو راه باين الاف 5 هي اللي كدير لنا الديابوراما. اذا la question 7: quelle est la complexité temporelle de code suivant. عندنا الكونتور. اذا هاد لي كومبلكسيتي راه عندنا 4 اللي بغى يطلع عليهم اكثر يعني يزيد يتعمق فيهم ويفهم يدير لي كومبلكسيتي اللي كاينين ويحاول يفهمهم. اذا بالنسبه لهنا غادي نقراو لي كودون دوزو. عندنا واحد لو كونتور وعندنا انت ان انت سي عطاوها 0 فور عندنا دو بوكل. اذا وحده كتقسم على جوج وحده لا يعني ماشي بحال بحال. دونك هنا ما غاديش نديرو الكاري حيت ماشي بحال بحال. دونك هنايا واش كدير تري ما كديرش لو تري سيكونسيال لا. دونك الجواب هو بي اللي هو او ان لوغ ان لوغاريتم دو ان. كما قلت لكم اللي بغى يزيد يطلع لي كومبلكسيتي راه كاين يقلبوا في جوجل تلقاوهم بالنسبه للكور ديال لي كومبلكسيتي. لا كيسيون 8: quelles sont les trois structures algorithmes. حتى هادي راه باينه لي trois structures راه باينه سيكونسيال سيليكتيف اي ريبيتيتيف. دونك الجواب هو بي. نمشيو لا كيسيون 9: comment exécuter une commande système d'exploitation à partir d'un programme C. قال لنا كيفاش نيكزيكوتيو واحد لا كوموند في سيستم ديكسبلوطاسيون يعني من واحد البروغرام ديال سي. دونك هنا لا ريبونس هي كنستعملوا لا كوموند سيستم. La question 10: quelle est la valeur de la variable len après l'exécution de la ligne de code suivante size t ln est égal strlen توتو. دونك هاد لا فونكسيون strlen كتحسب لينا فقط غير لو نومبر ديال لان في لو نومبر دي كاركتير. دونك هنا عندنا توتو فيها 4 ديال لي كاركتير داكوغ. اذا بالنسبه لا كيسيون 11: selon le langage C
laquelle des déclarations suivantes est incorrecte. يعني قال لنا نقلبوا على الديكلاراسيون اللي هي ما صحيحاش، ماشي صحيحه العكس، ما صحيحاش صافي. دونك بالنسبه ل A شوفوا بالنسبه للاختيار ديال A والاختيار ديال D راه سو سون دي ميم. دونك عندنا B بوينتور يعني صحيحه، دونك C هي اللي انكوريكت صافي. دونك تماك بريسيزا لينا. وثاني حاجه انه فاش كيدوز خصو يقسم هذاك بونجور يديروا على شكل كاركتير. دونك لا كيسيون 12 plutôt. إذن quel est le résultat de l'exécution de programme ci-dessous. دونك بغينا نعرفوا شنو يعطينا هذا البروغرام هذا فاش نيكزيكوتيوه. عندنا عطاونا تما تحت لينكلود عطاونا ديفاين يعني عطاونا دي كونستانت فونكسيون كوم دي فونكسيون كونستانت، وحده كدير لاديسيون وحده تدير الملتيبليكاسيون. دونك في المين ديكلارينا واحد الايغريك عطينا كوم ريزولتا عطيناه 2 فوا 4 جي 3 5. ابري درنا واحد لافيشاج برانتف ديال هذاك لو نومبر اللي في الريزولتا وافيشيناه. دونك هنايا شنو غيدير لينا البروغرام، وحاولوا تيكزيكوتيوه باش يبان لكم. دونك هنا راه بحال ما كيحسبش، ما كيشوفش كاع ديك اف وجي اللي عندنا تما في ديك الايغريك، داك الفاريابل دو ريزولتا بحال ما كيشوف ديك الاف وديك الجي. شنو كيدير؟ كيسبق لينا فقط غير عمليه ديال الضرب لا ملتيبليكاسيون، من بعد كيدير لاديسيون. يعني هنايا شنو غيدير البروغرام؟ غيدير لينا 2 فوا 4 بلس 3 فوا 5. هادشي اللي غيدير لينا وغيافيشي لينا 23. دونك إيكغيك هنايا هي 23. لا ريبونس دي. حاولوا تيكزيكوتيه باش يبان لكم الفرق اكثر. دونك نمشيو لا كيسيون 13. sous access pour automatiser une tâche on crée un objet de type macro. راه باينه كنستعملوا لو تيب دوبجي macro. Donc la question 14. Parmi ces 4 types de données, lequel n'est pas un type de données access. إذا التكست راه عندنا، نيميرو اوتو حتى هي عندنا، ليان هايبر تكست عندنا، دونك اللي ما كاينش هو اللوجيك. لا كيسيون 15. Sous access, quel est le contrôle de validité à utiliser pour rendre obligatoire la saisie d'un champ. دونك باش ندخلوا باللي راه واحد لو شون اوبليغاتوار كما كيطلع لكم في كيلكو سيت، باللي هذاك راه خصك ضروري خصك اوبليغاتوار تملئو تعمرو. دونك لاحظوا معايا انا ماسك دو سيزي لا هذه فاش كنسيزيو فاليد سي يعني واش صحيح. بالنسبه للميساج سي ايرور، داك الميساج اللي يطلع لنا الا كان ايرور. دونك هنايا لي يعني جاوب لي صح هو شين فيد اوتوريزي، خصها تكون لوتوريزاسيون ديال هذاك الشين فيد ضروري خصو يتعمر. نمشيو لا كيسيون الاخرى. laquelle des structures de données suivantes n'est pas linéaire. اذا عندنا لي structures de données linéaires وعندنا لي ماشي linéaire صافي. اللي عندنا حنايا linéaire هي الطابلو، البيل، فايل اكسيتيرا. يمكن لكم تزيدوا تطلعوا عليهم اكثر. دونك اللي عندنا هنا ماشي linéaire هي l'arbre. دونك لا ريبونس هي سي. سؤال 17. laquelle de ces méthodes de compression d'image et avec perte. دونك يمكن لكم ترجعوا حتى للكور كما قلنا ديال ليماج، حاولوا تشوفوه. دونك هنايا عندنا لي ميثود ديال لي بيرت افيك بيرت وعندنا سون بيرت. دونك هادو كاملين ا و سي و دي راه سون بيرت، من غير هذيك بي لو كوداج باغ ترانسفورماسيون هي اللي افيك بيرت. نمشيو للسؤال الاخر 18. quel est le rôle de la fonction ci-dessous. دونك لاحظوا معايا هنا واحد لا فونكسيون عطاوها لينا. اش كدير هاد لا فونكسيون فايل كولون صافي. كتاخد فايل كولون اش كدير ديكلاراو لي فاريابل انت ا اس اي ا افيكطاو ليها دي كو. وعندنا هاد لي فونكسيون ديال دي كو مع لونكو يمكن لكم تطالعوا عليهم. دي كو هي اللي كتحيد لينا داك اخر نومبر، كتمشي للتالي وكتحيدو لينا في الطابل في لي طابلو. وهذيك لونكو هي اللي كترجع لهذاك اللي الاول كترجعوا للتالي. داكوغ. اذا لاحظوا معايا هنا افيكطاو ليها ديكو عاود داروا لونكو، عاود داروا اس تي تيكال السايز، يعني كيشوفوا السايز عاوتاني فين وصلت، كيديروا الفور الكونتور عاوتاني كيطلع.
من بعد الانت ديال اكس عاود افيكتي ليها دي كو عاوتاني فاش يطلع لينا داك الاكس عاوتاني كنجربوا اف كنشوفوا واش داك اكس صغر من الا كان صغر من دونك كنديروا عاوتاني ايتيغال اكس ونبداو عاوتاني ندخلوا الاون كو عاوتاني نرجعوا للكونتور ديالنا فور ونشوفوا هي غاده وهي غاده. دونك هنايا غادي يمكن لكم تيكزيكوتيوها وغادي تلقاو بان هاد لا فونكسيون هادي هنايا كدير لينا المينيموم ديال هذاك الفايل كيلون، كدير لينا المينيموم في الاخر غتافيشي لينا ليليمون الاول صغر من الثاني والثاني صغر من الثالث دونك غير المينيموم صافي والثالث صغر من الرابع الى اخره. نتمنى تكون فهمتوا الفكره وتزيدوا تقلبوا وتبحثوا في هاد يعني وتيكزيكوتيوه كاع يمكن لكم تجربوا عندكم نتوما تيكزيكوتيوه. نمشيو لا كيسيون 19. Deux personnes travaillent avec la même version de la suite bureautique OpenOffice, mais sur des systèmes d'exploitation différents. Elles veulent collaborer en s'échangeant un fichier qu'ils modifiant alternativement et ce possible. يعني واش هاد الإمكانية دي واش ممكنة؟ Donc هاد الإمكانية oui يعني la réponse c'est B. Donc oui, en enregistrant et en changeant le type de fichier à chaque fois selon يعني على حسب هذاك السيستم d'exploitation selon le système d'exploitation. هذه راه حاجة باينة. نمشيو la question plutôt 20. Le message suivant apparaît: espace disque insuffisant pour enregistrer ce document. Veuillez libérer de l'espace et supprimer des fichiers. Quel est le risque possible؟ قالك يعني شنو هو لو ريسك هنا possible؟ الا لاحظتوا معايا راه ماشي هاد لي كيسيون راه تقدر كاع تجاوبها غير من خلال التليفون. يعني التليفون شي مره كيطلع لك داك بلي ديسك ولا سباس انسوفيزون اكسيتيرا. دونك هاد المشكل راه باينه جايه يعني شوفوا لا ريبونس بي سون ليبري دو بلاس les fichiers les plus anciens présentent sur votre disque dur risquent d'être supprimés automatiquement pour libérer de la place. يعني يمكن هذوك اللي فيشي اللي عندك قدام ما كتفتحهمش اصلا هما اللي يقدروا يتسوبريماو ليك، هما اللي معمرين كتما لي سباس. يعني هذه راه حاجه حتى هي باينه. نمشيو لا كيسيون 21. pourquoi défragmenter un disque dur؟ وانتما كاملين كتعرفوا بلي الغول ديال شنو هو لا ديفراغمونطاسيون دي ديسك دور. دونك كنديروها باش نديرو لاكسيليراسيون لي زاكسي او ديسك دور. دونك لا ريبونس هي بي. لا كيسيون 22. la taille d'une image sans compression en يعني 800 et 600 pixels codés en 24 bits et environ. دونك هنا لا ريبونس هي 1,0 ميجا اوكتي. دونك حاولوا تطلعوا على لي زيماج. يعني هنايا في الامتحان راه حطوا لكم يعني شي 3 لي كيسيون 3 كيسيون على هادشي ديال لي زيماج لا كومبريسيون دي زيماج. La question 23. Pour Meurice, le concept de synchronisation relatif à. Donc عندنا في الاختيار الام سي تي diagramme de flux MPT. دونك هنا كاين اللي غيكون تسرع ودار يعني الدياغرام دو فلوكس حيت شافو ما كينضمش، ولكن لا راه الموديل كونسيبتويل دو تريتمون هو اللي كيدير هاد لا سانكرونيزاسيون ديال لو كونسيبت في الموريز. داكوغ دونك غنمشيو للسؤال 24. دونك هنا عندنا ليسكيول soit la table suivant établissement فيها الاي دي نون ville. Quelle est la requête qui permet d'afficher les villes dont le nombre d'établissements est supérieur à 20؟ دونك هنا فاش كنسمعوا لو نومبر دونك غنحتاجوا لواحد لا فونكسيون كاونت. لاحظوا معايا علاش ما اختاريناش السؤال علاش؟ حيت عندنا الجروب باي وشنو داروا موراها الوير، ولكن حنا راه امبوسيبل نديرو جروب باي ونتبعوا لها وير. اون فوا نديرو جروب باي ضروري نتبعوا لها هافينغ. صافي هادي من جهه. بالنسبه حتى لا كيسيون سي شنو داروا جروب باي وير حتى هي ماشي صحيحه. اذا بالنسبه لا كيسيون لا ريبونس بليتو دي شنو داروا جروب باي و اند هادي جامي ما كايناش كاع عندنا في ليسكيول. دونك لا ريبونس اللي هي صحيحه سي بي. صافي سيليكت فيل فروم ايتابليسمون جروب باي فيل هافينغ كاونت supérieur à 20. داكوغ لاحظوا معايا الكاونت راه ما داروهاش في الاول ولكن داروها في الاخر ماشي مشكل.
Sur la question suivante, lequel de ces outils n'est pas un CMS, يعني Content Management System. دونك اللي ماشي كينتمي ليهم، اللي ماشي هو هاد CMS، هو الموديل، جملة، ووردبريس، دريبل، كلهم داخلين في هذاك المانجمنت سيستم. من غير موديل ما داخلاش. نمشيو لا كيسيون سويفونت. Qu'est-ce qu'un framework dans le contexte de développement informatique? شكون هو الفريمورك؟ راه باينه من التعريف، c'est un ensemble d'outils et de composants logiciels. Qu'est-ce qu'un Scrum? Scrum, c'est une méthode agile plutôt, c'est une méthode agile basée sur des cycles de développement. Donc هادو راه دي ديفينيسيون غتكونوا زعما عارفينهم. Donc بالنسبه ل 28 A et B étant de valeurs de type vrai ou faux, laquelle de ces informations est correcte? Donc هنا قال لي عندي A و B، يعني واحد فيهم مره غيكون اما فغي اما فو، يعني مثلا الا كانت A فو غيكون B فغي والعكس. دونك هنايا تجربوها. نمشيو لا كيسيون نيت صحيحه، سي بي فو فغي الوغ نون دو A ou B فو فو. يمكن لكم تجربوها بالزيرو والان، غادي تعطيكم لا ريبونس هي دي. Donc, un algorithme, soit l'algorithme suivant, algo 1, atteint les A, B comme des arguments entiers, variable A, B, R. R, c'est un résultat entier. Début, atteint R1. Tant que R différent de 0, faire. يعني مادام هذاك R qui يكون différent de 0, ها شنو غيوقع؟ R غادي تكون A موديول de B، A موديول B، و A غنعطيوها B، دونك B غنعطيوه R، غنديرو الفون ونروتورنيو A. دونك هنايا كاين اللي غيتصيد في هذا السؤال وغادي يدير 1، ولكن حنايا هنا في لا كيسيون، هنا في لالغو حنا راه غنروتورنيو A. ولكن هما في السؤال قالوا لينا كيل سوغا لا فالور دو لا فاريابل R. دونك هنا البروغرام راه ماشي ريتورن A. السؤال حنا علاش غنديو؟ حنا قال لي حنا غنشوفوا السؤال شنو قالوا لينا quelle sera la valeur de la variable R après l'exécution de cet algorithme. إذن واش فهمتوا معايا؟ هنايا راه واخا في البروغرام ريتورني A، ولكن الكيستيون هي بغينا حنايا لا فالور ديال R. دونك هنايا لا فالور سي زيرو، لا ريبونس هي زيرو. يمكن لكم تيكزيكوتيوها، تستعملوا جوج ارقام وتدخلوهم وتيكزيكوتيوها ويعطيكم زيرو. دونك السؤال 30 pour vérifier qu'un tableau n'est pas trié. هذه مسألة باينة، باش نفيريفي واحد الطابلو بلي ماشي يعني ني با تريي، il faut obligatoirement parcourir tout le tableau. D'accord? Donc غنمشيو لا كيسيون 31 soit l'algorithme est trié suivant. نشوفوا هاد الالغوريثم ديال التري. دونك شنو عطاونا واحد الطابلو type booléen variable t compteur entier et résultat حتى هو booléen. Donc début t taille res يعني vrai و الكونتور افيكطاو ليه زيرو صافي مزيان. دونك طون كو هذاك الكونتور كيكون صغر من هذاك ليليمون، صغر من هذاك لا طاي بلوتو، اي غيس يعني الريزولتا ايغال فغي فير شنو غيدير؟ سي شنو داك الكونتور يعني داك ليليمون عاوتاني اللي كاين تماك كبر من هذاك سي بي تي بلس 1 يعني من اللي موراه. لاحظوا معايا الطابلو واش واش واحد كبر من 8 لا. دونك شنو غيدير؟ غيس فوسينو يعني غادي يتانكريمونطا لينا الكونتور. وحنا شنو بغينا؟ شنو قال لينا في السؤال؟ quelle est la valeur de CPT après l'exécution de cet algorithme. دونك هنا غنردو حتى هنا البال باش ما نتصيدوش، حنا راه بغينا نعرفوا غير لا فالور ديال الكونتور صافي، ماشي شحال من ايتيراسيون، لا حنا بغينا نعرفوا الفالور ديال الكونتور. الا قال لينا ايتيراسيون راه لا ريبونس هي ا جوج، مي هنايا قال لينا لو كونتور لا فالور ديال الكونتور. دونك هنايا الجواب هو سي، يعني لا فالور هي 1. ونتمنى تيكزيكوتيو باش تزيدو تفهموا اكثر.
نمشيو la question 32. La complexité d'un algorithme est. Donc, la complexité de l'algorithme, c'est le temps d'exécution de cet algorithme en fonction de la taille de l'entrée. D'accord? Donc, les questions là راهم باينين. ندوزو عليهم بلا ما نشرحو. Quel type de maintenance consiste à faire évoluer une application lorsque son environnement change? Donc, c'est la maintenance évolutive. D'accord? En informatique, سؤال 34. En informatique, qu'est-ce qu'un SSO? راه باينة. Le SSO, c'est un service d'identification. Donc, la question 35, lequel de ces énoncés est faux à propos de concept web service? Donc, les services web. Donc, les énoncés اللي هما فaux ماشي قال لنا يعني اللي صحاح اللي ماشي اللي correct اللي incorrect. Donc, la réponse هي D. Elle est un composant complexe implémenté dans un langage précis. هذه راه باينة. دونك نمشيو لا كيسيون 36. سؤال 36 شنو كيقول dans un réseau local sans fil quelle est l'affirmation correcte؟ يعني شنو هو اللي صحيح؟ فهمتوا؟ تبقى تركزوا في السؤال. شي مره كيقول لك incorrect correct يعني خاصك ترد البال. دونك هنايا اللي correct هي la réponse B. Toutes les stations peuvent communiquer entre elles simultanément. D'accord, راه باين. Donc, la question, sur 37, avec un réseau de classe C, le masque permet d'avoir, donc la réponse هنايا هي oui sous réseau. يعني la réponse C. 8 د لي sous réseau. 8 علاش؟ غتعوض بليزان وغادي تشوف شحال عندك تمايا. دونك هذيك 255 اللي فيهم 255 فيهم 8 د الوحدات. بالنسبة لهذيك راه كلاس سي. وعندنا هذيك 224 الا فرقتيها راه غتعطيك 3 د الوحدات. دونك 2 أس 3 اللي هي 8 سو غيزو. Sur la question 38, sur un réseau Ethernet, utilise les protocoles TCP/IP. À quel niveau est réalisé le contrôle de flux? Donc, راه باينة هو TCP. سؤال 36. Quel est le protocole qui permet de connaître l'adresse physique d'une machine à partir son adresse logique اللي هو l'IRP? La réponse c'est D. نمشيو للسؤال 40. Dans le modèle OSI, quelle est la relation entre une couche N et la couche au-dessus N plus 1? Donc هذا راه السؤال ديجا حتى هو راه تحط في واحد ليكزامان ديجا فايت. دونك راه عندنا la réponse هي B. La couche N plus 1 ajoute un en-tête. راه كتاجوتي لينا واحد لونتيت aux informations reçues ديال la couche N. دونك هنايا la réponse في السؤال 40 هي B. نمشيو للسؤال 41. En Java, le modificateur d'accès key, lorsqu'il est utilisé avec une méthode d'une classe, la rend accessible à toutes les classes du même package et à toutes les sous-classes de cette classe. Donc هنايا راه هو protected وراه باين protected شنو كدير لينا في الجافا. سؤال 42. Dans la programmation POO, un attribut statique est aussi appelé variable classe. هذه راه باينة. Donc في la POO يعني l'attribut statique يمكننا نعيطو ليه حتى variable de classe. La question عندنا 43. Une classe qui implémente une interface. وراه باينة الكلاس اللي كتimplémente une interface هي الجواب D. يعني il est obligatoirement une classe concrète si elle définit toutes les méthodes de l'interface.
السؤال 44 combien d'instances de la classe A sont créées par le code suivant وهذا السؤال ديجا حتى هو تحط دونك عندنا شحال من انستانس اللي فيهم نيو دونك جوج لي زانستانس السؤال هو الجواب هو السي السؤال 45 soit la classe suivante classe B donc public B عندنا الكونستركتور اللي par défaut عندنا الكونستركتور الاخر دي سيستم كيافيش لنا النومبر بوين اي يعني بلس اي وبالنسبه للاخر الفوق كيافيش لنا الدات دونك هنايا لا ريبونس راه باينه هي سي يعني غيافيشي لنا دات نوفمبر يعني 2021 السؤال 46 parmi les syntaxes suivantes laquelle permettra de définir la couleur d'arrière-plan de la page دونك راه باينه هنا لا ريبونس هي بي جي كالر هي اللي كدير لينا في البادي تنديرو جي كالر كنعطيوها اللون اللي بغينا السؤال 47 soit la classe suivante classe C public statique int i public int j public c et plus g égale à 1 كافيش لو كود suivant دونك هنايا غادي تافيشي لنا جوج واحد داكوغ لا ريبونس هو السي وهاد التمرين حتى هو راه ديجا تحط في امتحان قديم السؤال 48 لو شيبسيت دو لا كارت مير حتى هو راه باين شنو هو التعريف ديال الشيبسيت donc c'est un jeu de composants permettent l'échange entre les divers éléments d'un ordinateur السؤال 49 laquelle de ces écritures présente un commentaire dans un fichier CSS donc باش نديرو commentaire في CSS خصنا نديرو لونتي سلاش étoile لونتي سلاش راه باينه الريبونس هو دي السؤال 50 لا طاي ماكسيمال دان كوكي دونك لا طاي ماكسيمال ديال الكوكي ماكسيمال هي 4 كيلو اوكتي اللي هي الجواب بي السؤال 51 une base de données relationnelle est une base de données structurée H sous forme de table بالعاني هما دايرين لكم هذاك بي باش دير لينيو كولون باش تدوخ كوم كيسيون بياج ولكن لا ريبونس راه sous forme de table donc la réponse هو A سؤال 52 pour lire les mails chiffrés il est nécessaire de déposer deux donc باش تقرا واحد لي ميل شيفري راه ضروري خاصك لاكلي بريفي ديال ليميتور دونك خاصك لاكلي الكليف او الكلي بريفي ديال ليميتور دونك نمشيو للسؤال 53 quelle classe identifie un processus sur un note دونك هنايا عندنا ادريس فيزيك ماك دونك لا ادريس لوجيك لا ادريس سبيسيفيك لا دونك سي لا ريبونس هي سي لادريس دو بور هي اللي بلوتو كتيدونتيفي لينا البروسيسوس في الهوت نمشيو للسؤال 54 دون لو موديل اوزي انا كنهضروا على الموديل اوزي ماشي تي سي بي اي بي لا كوش ديفينيسون لا فاسون دونت لي دوني سون converti en signaux numériques et la couche شكون هي هاد لاكوش اللي كدير لينا اللي كتكونفيرتي لينا هاد السينيو هادو دونك هي لاكوش فيزيك لاكوش الاولى لاكوش فيزيك دونك لا ريبونس هنا هي سي نمشيو السؤال 55 لو باساج دو بروتوكول IPv4 au protocole IPv6 est justifié par le fait que دونك قالك باش نمشيو من داك علاش مشينا من IPv4 ل IPv6 بلوتو دونك راه باينه حيتاش IPv4 راه بريزون سيغتان ليميتاسيون يعني فيه واحد لي ليميتاسيون ما نتجاوزوهمش داكشي علاش غنمشيو ل IPv6 دونك لا ريبونس هنا هو دي La question 56 parmi les termes suivants lequel n'est pas un SGBD دونك عندنا لانغرز كاين داخل في SGBD لوراكل حتى هو DB2 داخل دونك هنا سيسكو هو اللي ماشي داخل دونك سيسكو راه واحد لو كونسيبت سميتو في الريزو نمشيو للسؤال 57 parmi les termes suivants lequel n'est pas un service d'internet دونك رينيس كاين سيرفيس d'internet تيلنت
حتى هو الويب حتى هو. دونك اللي ماشي في سيرفيس انترنت هو ميل. نمشيو للسؤال 58. Quelle est la complexité d'un algorithme de recherche séquentielle؟ إذن هذه السؤال الثاني اللي كيحطوا فيه عاوتاني لا كومبلكسيتي ديال الالغوريثم، وكنتمنى تطلعوا على لو كور ديال لي كومبلكسيتي وتطلعوا عليهم باش تفهموهم اكثر. دونك هنايا ديال الريشيرش سيكونسيال هي او ان او كاري، راه باينه. Lequel de ces termes n'est pas une méthode de modélisation d'un système d'information؟ دونك اللي ماشي ديال السيستيم دانفورماسيون. بالنسبه لاكسيال اس ا دي تي موريز راه كلهم ديال السيستيم دانفورماسيون، مي لير او دي او ما دخلاش نهائيا. نمشيو للسؤال 60. Un logiciel malveillant qui s'installe dans un ordinateur dont le but de collecter et transférer des informations s'appelle. قال لك هذا اللوجيسيال مالفيون يعني بحال قلنا واحد الفيروس اللي كيتانستالا في واحد الاورديناتور، ولكن الهدف ديالو اش كيدير لينا؟ يعني كيجمع وكيترانسفيري لنا لي زانفورماسيون بحال كيتجسس. دونك هنايا شكون هو هذا المالفيون هذا؟ دونك سي ان سبايوار، صافي سبايوير. اذا بالنسبه لان فيروس هذاك غير باش واحد الفخ باش تصيدو. الفيغ لا. شوفال دو تخوا لي شوفاليي يعني ماشي هو اللي كيقوم بهذا الدور. دونك هنايا الجواب هو سبايوير اللي هو لا ريبونس بي. سؤال 61. lequel de ces termes est un protocole de messagerie؟ دونك البروتوكول ديال الميساجري هو الاس ام تي بي. دونك ماشي لاش تي تي بي وماشي لو دي بي وماشي البي بي او. مي هذيك البي بي او حتى هما راه داروها لك بحال فخ تما باش تقول نتايا راه البي او بي وتصدق مكوشي عليها. دونك تما راه البي بي او ردوا البال. دونك البروتوكول ميساجري اللي مسؤول على الميساجري هو الاس ام تي بي. دونك لا ريبونس هي سي. سؤال 62. La non-redondance des enregistrements d'une table relationnelle est assurée par la contrainte suivante. شكون هاد لا contrainte هادي لي؟ دونك صرا باينه لا كلي بريمير هي اللي كدير لنا لا non-redondance des enregistrements. سؤال 23. Sur combien d'octets est codée une adresse MAC؟ دونك راه باينه شحال من اوكتي فيها 6 اوكتي. نمشيو لو كود. السؤال 64. que fait ce code PHP؟ دونك لاحظوا معايا هنايا لو كود شنو داروا. MySQL connect دونك داروا واحد لا كونيكسيون غولياوه مع الباز ما باز سميتها. داروا واحد لا روكيت سيليكت اتوال فروم ما طابل. دونك عيطوا على ديك لا طابل داروا لا فيشاج ديالها. شنو داروا في اس داك الدولار غيس ماي سكيول نيميرو روز. دونك هنا الروز هما لي ليني داكوغ عطاو هذيك الروكيت وبالتالي ايكو. دونك هنايا شنو داروا افيشاو هذاك الريس ماي سكيول كلوز. دونك هنايا الجواب شنو كدير؟ كتافيشي لينا لو كونتوني ديك ايكو تافيشي لينا لو كونتوني دي زونغيسترمون دو لا طابل دو لا باز دو دوني اللي سميتها ما باز. داكوغ. شو السؤال 65. à quoi sert la mémoire shadow؟ دونك هنايا هاد لا ميموار الدور ديالها هي تديمينيي لينا لو طون داكسي او بيوس. داكوغ عقلوا عليها مزيان. لا ميموار شادو الدور ديالها هي كديمينيي لينا لي طون داكسي او بيوس. دونك الجواب هو دي. مشيو للسؤال 66. que signifie l'acronyme VPN؟ دونك راه باينه حتى هاد السؤال ديجا تحط ديجا في امتحان قبل. دونك ال VPN هو Virtual Private Network. دونك السؤال 67. لو كود دو هوفمان ولا هوفمان
Donc, ça permet de crypter les données, contrôler les erreurs, compresser les données, déterminer le chemin le plus court ou يمكن لكم تطلعوا عليه راه كاين في la sécurité d'algorithme. Donc, هذا اليوفمين هذا كيدير لنا la compression des données. Donc, la réponse est C. سؤال 68. Quelles sont les unités de mesure de la rapidité de modulation? La rapidité de modulation راه كاين اللي غيدير الهرتز نو ديال البروسيسور مي هنايا هو بود. البود هو l'unité ديال rapidité de modulation. Donc la réponse هي B. نمشيو للسؤال 69. Lequel des systèmes suivants n'est pas un critère à considérer dans l'évaluation de la sécurité d'un système d'information? إذن عندنا هنايا 4 الاختيارات اللي فيهم l'intégrité, la confidentialité, la portabilité ou disponibilité. Donc les في هاد les éléments كاملين اللي ماشي هي داخله في هذيك l'évaluation de la sécurité du système d'information هي البورتابيليتي صافي. دونك الجواب هنايا هو هو سي. الجواب لا ريبونس هو سي. نمشيو لا كيسيون. نمشيو للسؤال 70. Quelle est la commande qui permet l'émulation du terminal? تاع هاد السؤال ديجا تحط كنظن في l'examen ديال 2020. Donc la commande اللي كدير لنا l'émulation terminal هي telnet. نمشيو للسؤال 71. Parmi les mémoires suivantes, laquelle est volatile? Donc عندنا volatile و non volatile. D'accord. Donc non volatile هما les ROM بالانواع ديالهم EPROM PROM. Donc شكون اللي كتبقى لينا تما volatile هي la RAM. D'accord. Donc عندنا la réponse هي A. La mémoire volatile هي la RAM. سؤال 72. Un bus d'adresse sur 16 bits, 16 bits représente une capacité d'adresse maximale de. لاحظوا معايا الاختيارات عطاونا 16 أس 2 أس 16 8 أس 2 16 أس 8. وفين عمرنا حنا كاع بعدا أصلا خدنا 16 أس 2 ولا 8 أس 2 ولا 16 أس 8. دونك حنا كنخدمو بجوج. دونك سي لا ريبونس هي بي 2 أس 16. سؤال 73. Un paquet ou tram comprend يعني باكيت مع tram comprend واش un en-tête et des données là, uniquement des données utilisateurs là, uniquement des informations d'adressage et de contrôle là. Donc la réponse il y a des unités de transmission de taille fixe. D'accord. Dans la réponse هنا هي B. نمشيو للسؤال 74. Lequel de ces protocoles est dit sécurisé? وهذه راه مسألة باينة حتى السؤال ديجا تحط. دونك عندنا بوب تيلنت HTTP. دونك هادو راه باينين ماشي سيكوريزي. دونك الاس اس ال هو اللي سيكوريزي. ونمشيو لاخر سؤال في هذا الامتحان هذا اللي هو 75. Le contenu affiché dans une cellule Excel après la saisie de cette expression égale 1 sur 5 sera. دونك فاش كدير في واحد لا سيلول 1 sur 5 اوتوماتيكمون تعطيك الفاصله 1 على 5 تعطيك الفاصله. دونك شوفوا شنو عطينا في الاختيارات. نمشيو مثلا ل A عطاونا 0.2. B 1 على 5 ما يمكنش ترجع لينا 1 على 5 امبوسيبل. عطاونا سي ايغال 1 على 5 حتى هادي امبوسيبل ما يمكنش ايرور. و دي عطاونا 1 ماي يعني بحسب فورم واحد لا دات اللي ما كملاش اصلا. دونك حتى هادي غلطه. دونك هنايا لا ريبونس هي 0.2. 1 مقسومه على 5 في الاكسل دخلها في لا سيلول وجربها غتعطيك 0.2. داكوغ. اذا هادشي اللي كان بالنسبه لليكزامان
ديال فيما يخص تخصص المعلوميات، دورة يعني دجنبير 2021. وبالنسبه لهاد لابارتي هذه قلنا التخصص، ان شاء الله مازال غنزلوا لابارتي ديال الديداكتيك، وان شاء الله موراها غنزلوا يعني التخصصات، التصحيح ديال التخصصات الاخرين، ولكن حسب التصحيح ديال اللجان اللي كتصحح نيت في الامتحان. ماشي يعني ماشي داكشي اللي كاين في جوجل، يعني حتى شي حاجه هنايا ما معتمده على جوجل، لان هذا التصحيح اللي كيتعطى للجان واللي كيمشيو عليه اللي كيصحوا. اذا حاولوا انكم ما تشوفوش يعني في جوجل. علاش؟ حيت ديجا يعني كيكونوا حاطين واحد الكي سي ام في جوجل، وتيكون كيشبه بحال هاد لي كيو سي ام، وتلقاو تما كاع في هذاك الكيو سي ام جوجل كيكوشيو من ان حتى لدو ريبونس. دونك هما راه كياخدو كيشبه ليه، ولكن هما كيعتمدوا على الطريقه ديالهم. دونك راه تقدروا تمشيو لجوجل وتلقاو غلط الكي سي ام، وغتعتبر بلي التصحيح غلط. لا، فما تديوهاش يعني. ما نتمنى ما تشوفوش داكشي اللي كاين في جوجل، يعني كوم كيو سي ام ماشي كلشي صحيح. وبالنسبه لهما التصحيح فكيعتمدوا على داكشي اللي كيتعطى ليهم كوم تصحيح. وبالنسبه لهاد التصحيح هذا يعني راه بروف هو اللي دار هاد التصحيح هذا ديال هاد الامتحان، وان شاء الله غادي يجيني التصحيح ديال لابارتي ديداكتيك، وحتى هي غنحطها لكم. بالنسبه للناس ان شاء الله نتمنى تشوف التصحيح، وزعما ماشي تقول مع راسها راه ربما انا غلط او ما غاديش ننجح. فديرها انت تجربه ما تعرف الزهر. وكنتمنى انك تشوف التصحيح، وحتى الا ما جابش الله في هذه الفرصه هذه فمازالين فرص اخرين، مازالين كونكورات اخرين. المهم انك هو تفهم يعني وتشوف هاد لي كيسيون باش ربما يتحطوا لك في شي كونكور اخر تعرف يعني الجواب الصحيح. وبالنسبه للناس اللي يعني كانت عندهم اسئله صحاح، فكنتمنى لهم التوفيق ان شاء الله في الامتحان الشفوي ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله نكون انني وصلت لكم يعني وشرحت لكم شي حوايج اللي هنايا في هذا في الكيو سي ام. وواخا راني دزت يعني عليهم بالزربه على الاسئله اللي باينين يعني ما كنبقاش نتعطل فيهم. وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وتابعوا هذه القناه وشجعوها ان شاء الله. نبقاو نحطوا فيها التصحيح ديال لي زيبروف، يعني امتحانات ديال لي كونكور كاملين. وما تنساوش تدعمونا تشجعونا. وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.